به أنا اليوم باش نحاول في موضوع الأصوات، باش نحاول ننطلق من الأصوات اللي عملت منهم ديمو المرة اللي فاتت يعني. والديمو هذا ما كانش اعتباطية يعني، كان العاب أصوات يعني. أنا اشتغلت من الأصوات من فكرة وحبيت نتقاسم معاكم حاجة. أنا عرفت أنهم في الآخر باش يقولوا لي شنو وكيفاش اشتغلت الأصوات، وأنا انطلقت من فكرة. الأصوات هذوما تو قدامكم بالشاشة باش نشوفهم هما نفسهم. هذا هذوما 5 أصوات من الأصوات اللي عرفتهم. يعني منحبش نحبط البعض، معناها باش نقولهم هما كان لاحظتوا في الشاشة هما اللي كان لاحظتوا في الشاشة نفس الصوت كلارينيت. مع الأسف يعني ثم ناس يستناو في حكاية أخرى وأصوات وعديد أصوات يعني نفس الخامة يعني. نغيرها، ندخل الصوت نغير الأصوات من 4 ل8، نفس الصوت واحد من غير حتى صوت ثاني يعني، رايت صوت واحد. كيفاش نوصلوا للنتيجة هذه؟ هنا الكلمة اللي الموضوع اللي ديما نقوله هنا، ونحب ثم شكون ما يحبش يصدق ولا ما يحبش يفهم ولا ما يستوعبوش، انه الشغل يكون ديما لو في الاخر في الاورك في الافيات وشوي تعب وشوي مجهود شوي وقت وتجي الحكاية. مش مسألة يعني اصوات ومسألة سامبلات فقط يعني. هنا هذوما 5 أصوات بسامبل واحد، بصوت واحد، وهو صوت سامبل موجود وعند الكثير من الناس اللي هو هذا أصلي. الصوت هذا موجود يعني في الكورك كما نجمو زين ننطلقوا من صوت آخر يعني، حتى من أصوات الأورك. الفكرة هي نفسها يعني. باهي نمشيو ندخل الصوت هذا. ندخل الإفكت، كيفاش نجمو نتعاملوا معاه؟ أنا هنا مثلا استعملت الإفكت اللي فيه ديستورسيون لما نوضع الإفكت كما نفسه باش يكون عندنا الصوت هذا. أكيد أنك وضعت عازفين مريت بالمرحلة هذه وحطيت الصوت هذا. شنو الصوت هذا؟ خايب قريب من الجيتار ديستورسيون، لكن هذه هي فكرة نتاع الديستورسيون يعني للأسف. لكن بعد ثم تعديل يعني ما تقفش انك تحط الإفكت وتقول سايه هذا هو. يعني عندك تدخل للصفحة نتاع الإفكت تحليله من الداخل باش تلقى عندك بركة برشا أشياء تنجم تغيرها، وبتغييرها يتغير الصوت. الصوت لازم عالم بعض حاجات أنا وصلت لهم بعد تجربة يعني، مش نطرح عليك شنو عملت لكن تجرب مثلا اللو باس هنا تخلعك الصوت الفخم اللي كان فيه برشا ديستورشن، تعدل الميديا ثم هنا تغير الصوت. ثم تعمل هكا تغير يعطيك صوت آخر يعني بعملية بسيطة يعني. الصوت يتغير، كل نوع صوت يتماشى معاه يعني نوع من الإفكت. يعني مثلا في الكلارينات هذا ما حشيش برشا يعني اللي كنت حط بعض الأصوات يعني شبابة ولا حاجة كما أصوات داور، لكن في الجو هذا لا نجم نقعد في 20
يعني بطبيعة الحال انا ما نطلبش الانسان اللي بصفة تلقائية ومباشرة يعني يوصل لنتيجة. انا بحثت وغيرت من افكت لافكت، يعني استقر رأيي مثلا باش نشتغل الصوت بهذا الافكت، ومريت بالجزئيات هذوما كان نقسمهم معكم يعني افكار. هنا مثلا شنو تحب؟ اسكو تحب الافكت يكون في اكثر الصوت ولا تعطي مجال اكثر للصوت الطبيعي؟ يعني الصوت الطبيعي يكون هنا، هذا الصوت الاصلي. يعني هنا تقعد تضيفه في الافكت من توصل للدرجة اللي تراها انت مناسبة. نجم هنا تلقى شكون مناسب عنده، شكون اللي يحبه اكثر. الافكت ياخذ الصوت كامل يعني، ويغير من ملامحه كامل. يعني مثلا هنا درايف يعني مثلا نفس الشيء. هنا يتغير الصوت كيتوف. يعني هذا مثلا في هذا النوع من الإفكت. تعدي أول حاجة أخرى، إذا ما نشتغلوا بالإفكت أوتيو نفس الشيء. لما نحط الإفكت من غير تغيير بعض الجزئيات اللي فيه باش يعطينا هذا الصوت. وهذا الصوت أصله هو صوت موجود يعني من أصوات الفي 3. هذا خام يعني خام بطبيعة مع ديلي وريفيرب فقط يكون هكا، وبرشا ناس عندهم منه الصوت هذا. لكن كي نسمعه في الفي 3 نسمعه صوت أحس آخر يعني. ولكن يعني لما ناخذوا الصوت بصيغة كامبي يخرج لنا هكا يعني من غير الإفكات في الكورك. هنا باش نضيفو نبحثو نوصلو مثلا هذا نوع من الصوت ينجم بالإفكت نتاع الياماها هذا ينجم يكون قريب جدا. نضعوه وما ندخلو ديتاي ونبدا نتعاملو معه. يعني يتغير بصفة كلية يعني نوصلو للصوت المحبذ يعني. بس نفس الحكاية نفس الدنيا. يعني كل واحد بعده ذوقه وكيفاش يرى الاشياء. ثم شكون يحب الصوت يكون فيه اكثر قوه اكثر حده. ثم شكون كل واحد وكيفاش يتعامل معناها مع الصوت. هذوما الاوتوا مثلا والديستورشن يعني هذوما اكثر الافيات مصوته في اصوات الفي 3 يعني هذوما الافيات اللي نستعملوهم في الفي 3. لكن بطبيعة الحال في الكورج يكون عندهم اسماء اخرى. لكن في الياماها هذه اسمائهم يعني ثم زاد ما تكونش واحد ولا اثنين يعني ثم بنك كامل للديستورشن، بنك كامل تختار انواع تسمع هكا تدخل خايب الصوت تمر. لكن ما تمرش المشكلة من لازم تقف تدخل وتعمل تعديل في الوسط. يعني تعديلات في الوسط هما يمكنوك انك تتحكم فيه انك تغير منين توصل للنتيجة اللي تحبها. يعني اي حركة تغير شيء يعني.
مثلا هذا الصوت ما يتمشيش معاه، حسوا انه ما يتمشيش معاه، ما يمشيش معاه، لا نمر نمشيش حتى نغير حاجه نحسوا له، خاطر الواقف في وسط الصوت هذا اللي هي مسمى ذوقيه يعني نمر لأشياء أخرى. ثم في النتيجة بعد نلقاو أصوات مختلفة. أصل الصوت هو مثلا شباب بهذا الإفكت تغير الصوت. هذه مقدمة يعني شرح الطريقة يعني أنه احنا لازم ندخل الإفكت ونغيره بعد بطبيعة الحال. مش كل صوت لازم واحد يقول لك الصوت هذا لازم مع هذا وهذا هذا يعني هذه تقعد إلى الأبد يعني محتاج لنصح عبيد. لكن النصيحة تطلب مرة تاخذ فكرة ثم نبني عليها أفكار أخرى.